الفرق بين شبكة الاتصالات من ديرة لديرة. اتصالات الإمارات. أخي المواطن، أن الرقم اللي رمزته لا يمكن الاتصال به حاليا، يرجى الانتظار أو المحاولة مرة أخرى في ديتك. الاتصالات السعودية، ترى الجوال اللي نغزت له يا نغزك الشر مقفل. أقول انتظر دقيقة أو جرب انغز له نوبة ثانية، رجيتنا الله يرجك. الاتصالات اللبنانية، ولو يا مان مش عارف انه المشتركة تبعنا ما بتفيق قبل الساعة 2؟ انه معقولة انت؟ ليك يا ايو، مرة تانية ما بدي اشوفك عم تتصل قبل الساعة 2 وتزعج الديموزيل. ايو. على اتصالات الهندية. Sorry هذا تليفون هذا ما في شغل عليه، أو هذا ممكن هذا نوفر بند من شان زعلان شوية. انت في شوية وقف، هذا ممكن يجي بعد شوية في غرغرة أحسن. आपके मुस्कुन बहुत प्यार है. Thank you. الاتصالات السودانية، إن الرقم الذي ضربته ما موجود، ممكن تدق ليه تاني؟ أي؟ الاتصالات المصرية، فتح يعلمنا ازاي يا كريم. شوف يا حلاوة، الزبون بتاعنا يا مطنشك يا بيحلالك. لما الدور بقى وهونا واتصل لما الغزالة تروق. الاتصالات العراقية، عيني هاي المشترك خطية ما عنده رصيد، عشان هيك خطية ما يستقبل مكالمات، عود هو مفلس، ما تحول له رصيد 3 ورقات خاطر الله. الاتصالات الأردنية، ولك كم مرة صرت حكي لك إنه الموظف الطبل مش فاضي، وخليك أنت ملطوع على الفاضي. الاتصالات السورية، لك يبعت لك حمش ولوح، شايف تليفونه مسكر، ليش هاك الهوا؟ رجع دق له بعد شوي، دقوا راسك بجرن الكبة. الاتصالات الصينية. الاتصالات الكويتية، يرجى الانتظار، المنشكح لديه رضعة أخرى. Please wait. إيش حاجة مستعجل؟ يبا لحظة شوي، لا تحن، خليك على الخط. زين كذي سدوا بوجهك.